اخوان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في هذا الفيديو الجديد، مؤخرا كلشي لاحظ في السوشيال ميديا داكشي اللي واقع ما بين الناس ديال الصحافة وبعض الممثلين، وهاد التجريح في الكيانات ديال الناس والشخصيات ديال المغاربة. ولكن اليوم غادي نحاولوا نطرقوا لهذا الموضوع هذا، لانه عييت نصبر صراحه، ما بغيتش نهضر فيه، ولكن لابد ندخلوا باش نشرحوا للمغاربة اشنو اللي واقع وكيفاش يتعاملوا مع هذه المسائل هذه. خصنا نعرفوا واحد النقطة اللي ننطلقوا منها، هي انه المغاربة كلهم شعب ذكي وشعب كيعرف الاتجاه ديال اي حاجه، الهضرة والمعنى ديالها وفين كتقصد. ولكن في نفس الوقت المغاربة حنايا شعب حنين وشعب عاطفي، يعني ماشي غير المغاربه، واذا جيتي تشوف راه العرب كلهم من المحيط الى الخارج، رغم الذكاء ديالهم، ولكن الضعف ديالهم هو هذه المسالة هذه ديال العاطفه. اللحظة اللي كتخدم فيها العاطفة تما في كيكون المشاكل. والناس اللي ناجحين في الحياة ديالهم من هاد الناس اللي عندهم مواقع الكترونية وعندهم قنوات في اليوتيوب وداكشي، كيستغلوا هاد المسالة ديال العاطفه، لانه العقل صعيب انهم يستغلوه ديال المغاربه، ولكن العاطفة كيستغلوها. وإلا لاحظتوا انه خرجوا مقالات بزاف كيهضروا على هاد المسائل هادي. ولكن انا اليوم جيت بغيت نشرح في هاد الفيديو واحد المسائل مهمة اللي خصو نعرفوا نتعاملوا بها، ولكن في نفس الوقت غادي نعطيو منها حلول. واخا نعطيو واحد المثال بعداك. دابا الا خدينا المثال ديال بطل العالم السي البقالي، دابا الا لاحظتوا في الشوارع ديال المغرب كلهم، من المحيط من طنجة إلى القويرة، ومن وجدة إلى الدار البيضاء، جميع المدن كنلقاو des panneaux publicitaires في الشوارع حاطين l'image ديالو وكاتبين مسينين فيها مع البنك الشعبي comme quoi بانه l'image ديالو هو البطل العالمي. وهنا البنك الشعبي كتقصد انه يعني ك entreprise كدير les partenariats مع الابطال في العالم، مع الناس اللي واصلين مع، وهذا الشيء غادي يجلب لها اول حاجة هذيك ال brand ديالها غادي تعرف، و les produits ديالها غادي تعرفوا، والمغاربة غادي يتعاملوا مع داك البنكه، حيت بقالي تا هو منخرط فيها وعاطي الثقة ديالو لهاد l'entreprise. مثال اخر، نشوفوا مثلا رحيمي مسيني مع Allianz، وقبل ما يسينيو هاد الابطال هادو راه كيجيبوا المحامين ديالهم والمحامين ديال الشركات وكيبركوا وكيهضروا على les clauses اللي غادي يكونوا في les contrats باش انت تستغل وجهي، و même temps كيشوفوا شحال المقدار ديال الفلوس اللي غادي يعطيو لهذا البطل هذا وفين غيوتيليزيو l'image ديالو. يعني هاد المسائل كلها كتمشي عن طريق واحد contrat اللي كيكونوا باكين فيها مستشارين قانونيين من كلا الطرفين، وبالتالي كيهضروا على اي حاجة اللي غتقدر تضر واي حاجة اللي غتقدر تنفع كل طرف في هذيك ال contrat. وإلا هاد la procédure ما دارتش، ملي كيجي مثلا شي شركة كتجي وكدير l'image ديالها في l'image ديال اي بطل بلا ما تاخذ الصور ديالو بلا سميتو، كيوقع هنا المشكل وكيقدر يدعيهم على داك l'image وكيطلب رد الاعتبار، والمسائل كتكون كتمشي حتى لابعد مدى الا ما كانش هناك محكمة دولية. وراه شفنا بزاف ديال الامثلة راه كتعرفوهم. لكن نقدر نعطي مثال اخر، مثلا الا لاحظتوا المدرب ديال المنتخب الوطني السي وليد الركراكي. السي وليد الركراكي ملي كيكون في ال banc de touche كيكون لابس لبسه، ولكن ملي كيدخل في les conférences لا بد عليه انه يلبس داك ال serviette ديال بيوما، وبالتالي انه هو راه مسيني un contrat مع بيوما باش يتستغل l'image ديالو في les interviews وفي les conférences de presse اللي كيكونوا قبل ومن بعد ديال المباريات. وبالتالي الا تخلف على هذا الامر هذا راه غادي يقدر يديروا عليه شي غرامات كبيرة ويخلص فيها مبالغ هامة. وإلا لاحظتوا انه حيت l'image ديالو هو معروف وداكشي كيستافدوا منها باش انه كيدوز فين كيدوز في des sites internet، وكيدوز في des chaînes يوتيوب، وكيدوز في فيسبوك، وكيدوز بزاف ديال المنصات الكترونية. وهذا الشيء هذا كيعرف كيأدي بهذيك la marque انه تعرف partout في le monde، ماشي غير في المغرب. وحيت les plateformes موجودين كلهم، شي في ميريكان شي في سميتو، donc العالم كله كيتفرج. على الاقل الى فيزا وغير واحد من هاد 8 المليار، غير la moitié ولا غير un quart، راه عندهم الرباح. الناس اللي غادي يشريو les produits ديالو. Donc هاد المثال علاش عطيتو هاد ثلاثة الامثله، علاش عطيتها على البقالي ورحيمي ووليد الركراكي، باش نوصل واحد ال message للناس اللي الوقت اللي كيجي عندك شي واحد كيقول لك خويا، ماشي يقدر يكون صحفي، يقدر ما يكون صحفي، ولكن انا ما كنظنش بانه صحافه، لانه كتشوفوا كيفاش صحفي كيفاش كيكون الهندام ديالو. ملي كيجي كيعطيك شي واحد le micro كيقول لك خويا راه بغيت نسولك على هادشي، خصك تاخذ بعين الاعتبار هاد المسائل هادي، وانا غنشرحها الان. عطيت المثال بالاول بهذوك ابطال العالم وقستهم بهذوك المسائل هادو كلهم باش تفهموا علاش عطيت هاد الامثله. انا غادي نشرح لكم باش تعرفوا من الان في المستقبل كيفاش تعرفوا تتعاملوا مع هاد الناس اللي كيعطيكم des micros. دابا كتكون انت هو الماده، يعني انا بحال دابا انا هو الماده، كيجي عندي صحفي بين قوسين، وانا ما كنعترفش بهم انهم صحافة هذوك، بين قوسين، كيجي كيقول لك اخويا شنو الراي ديالك في هادي ولا شنو رايك في هادي. واخا انت بالسذاجه ديالك او لا حيت قلبك عامر باغي تفشق كتبقى تعاون. هما كيستغلوا هذيك القضية كما قلنا في الاول بانه عارفين هما المغاربة شعب عاطفي، يعني une fois كتوشي ليه شي حاجة في العاطفة وتما فين كيكون الفخ، وكتبقى نتايا كتعاود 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 على نيتك. ولكن المشكل فين كاين؟ المشكل انه هذاك الصورة ديالك نتايا كتشد، لان خصكم تعرفوا بانه هذاك اللي كيعطيك الميكرو راه عنده un site web، وهذاك le site web وهذيك la chaîne YouTube ولا عنده une chaîne Facebook ولا عنده تويتر ولا عنده هادو. Donc انت كدوز في هاد les plateformes كلهم، وحيت انت كتكون كتهضر بواحد الحرقة وواحد المرارة على واحد ال sujet كيكون كيتوشيك انت عاطفيا. نقدروا ناخذ بزاف ديال الامثله، مثلا الرجاء ملي كتخسر كيفاش كيكون الجمهور، وهذيك اللحظة بنادم اللي كيمشي هو كيدير معك شي جواب à chaud، مثلا الرجاء ولا المشكل ديال الزيادات ولا الغلاء ديال الاسعار، ملي انت كيعرفك انت à chaud وعاطفي في هذيك اللحظة كيعطيك le micro كيسولك. اللحظة اللي كيسولك نتايا هذاك la vidéo كيلوحو في le site web ديالو وكيلوحو في la chaîne ديالو. حنا نقتصروا على جوج ديال النماذج، le site web واليوتيوب. Donc نتايا كمادة ما دار معك هو لا contrat لا والو، شنو خدا لك الصورة ديالك ولحها في le site web. مع الايام ومع الشهور ومع الاسابيع والسنين شنو كيوقع؟ كيوقع انه بزاف ديال الناس كيحاولوا يشوفوا داك la vidéo في هذاك le site. Donc كيجيب le trafic، كيجيب الناس كيشوفوا، وانت كتكون هو المادة، وحيت كتهضر بواحد العاطفة، الناس عاطفيين بحالك في الشعب كيبغيو يشوفوا هذاك الشيء، وبالتالي كتكثر المشاهدات لا في la chaîne. وهذا القياس نقدروا نقيسوه على la chaîne YouTube ولا على le site. Donc هو كيربح على ظهرك، حيت انت على la vidéo ملي كيكونوا فيه متابعات بزاف شنو كيوقع؟ كيوقع انه ملي كتكون المتابعات مثلا les algorithmes ديال اليوتيوب كيبداو يلونسيك بزاف الناس كيشوفوا داك la vidéo، وبالتالي هذاك la vidéo اللي كيشوفوه الناس بزاف كيدوزو فيه الاشهارات، وانت ما ربح والو، انت هو المادة، والاشهارات هما دازو في le site web ودازو في la chaîne ديال اليوتيوب ديالهم. ناخذ quelconque اي واحد وكياخذ هو كيربح على ظهرك فلوس، ما مسيني معاك هو لا contrat لا والو، كياخذ هو الفلوس، وانت حيت كتبقى تهضر كتبقى داوي، وملي كتبقى داوي داكشي هو كيربح على ظهرك فلوس. لا في le site كيجيوه الاشهارات بزاف، لانه عارفين le site ديالو كيجيب trafic بزاف وكيجيب مشاهدات، كيجيو شركات من هنا من المغرب كيديروا معاه الاشهارات. وفي يوتيوب الناس ديال الميريكان كيصيفطوا ليه l'AdSense ديالو، وانت ما مسيني معاه contrat والو، وانت هو المادة وخاسر ب0 درهم. هذا العكس ديال الابطال اللي كيجيو يسينيو un contrat وكيبداو يبانوا في les panneaux داكشي، كيسيني معاه contrat باش l'image ديالو تحفظ. انت l'image ديالك ما كتحفظش. Donc انت شنو كيوقع لك؟ كتبقى تهضر والهضره ديالك ما كتغير حتى شي حاجه، لانه انا هذه اكثر من 10 سنين الناس كيدويو، المغرب باقي هو هو، باقي السياسات العامة باقا هي هي، الزيادة باقا هي هي، اي حاجة باقا هي هي، ما كتغير حتى شي حاجه. ولكن انت كمادة ملي كتبدا تهضر وكتهضر وكتهضر كيشدوها هما كيخدموا بها، انت ما كتستافد حتى شي حاجة l'image ديالك، وهما كياخذوا l'AdSense وكيطلعوا les vues ديالهم، كيطلعوا المشاهدات، كيطلعوا التفاعلات، لانه هذاك يوتيوب ولا هذاك le site web راه عبارة عن des algorithmes اللي كيتخدموا، و les algorithmes اللي كيتخدموا راه ما كيشوفش بانك انت راه قلتي positif ولا قلتي négatif، non، كيشوف غير بالنسبة للارقام ديال المشاهدات والارقام ديال هذوك les commentaires اللي كتكتبوا وهذوك les likes ولا dislikes وداكشي. ما كيفرقش هو ما بين هذه راه like وهذه dislike، non، هو اللي كيفرق ما بين. ارقام ديال المشاهدات وارقام ديال المتابعات. كيشوف بانه هاد la vidéo راه وصل مثلا 1000 vues ولا سميتو، كيبدا ي proposer على d'autres personnes باش يشوفوه. ما كيشوفش هو راه dislike ولا like، non. دابا خصنا غير نفهموا واحد القضيه. غنمشيو للشق الثاني من هاد la vidéo. دابا فهمنا في الاول انه كاين امثله، عطيتكم امثله، والمغاربة الا بغاو يفهموا، وانا عارف متيق بانه المغاربة والمغربيات شعب ذكي وغادي يفهم le message ديالي فين غادي. ماشي اي واحد جا عطاك un micro تبقى تهضر. علاش؟ لانه هذيك l'image ديالك انت تقول اللي بغيتي، l'image ديالك راه كياخذوا عليها الفلوس وانت ما كتاخذ والو. شوف الاشارات اللي كيدوزو في les chaînes vidéo ديال اليوتيوب، وشوف les sites web ديالهم، ما خفيه كان اعظم. انت راه ما كتشوفش هادشي، ما كتدخلش لهادشي. هما كيربحوا فلوس وكيديروا مشاريع ديالهم وكيطلعوا في les projets ديالهم، وانت كتبقى غداوي ما كاين حتى شي résultat. donc نصيحة مني الاخوان، الله يجازيكم بخير، اي واحد جا بغى يعطيكم un micro باش تهضروا ما تهضرش، سيني معاه un contrat، قول لي خويا ارى لي الورقة كتابيا، سيني معاك بانه انا ملي غادي هذيك l'image ديالي ملي غدوز هذوك les chaînes، هذوك la chaîne اللي غادي دوز والفيديو اللي غيدوز مني، هذوك الاشارات تعطيني منهم la moitié. بحال هكا قانونيا هادشي كاين. ما بغيتيش خا ما دوزنيش، لانه علاش كياخذ على ظهرك الفلوس وانت غير داوي. وكنلاحظ انا شحال من واحد دابا كيدوي في المنابر كلهم، والمنابر كلهم كيدوز فيهم، ولكن هداوي مسكين هداوي. هذا هو. كاين امثلة بزاف وانا ما بغيتش نعطي الامثله، راه نتوما عارفينهم، والشعب راه تبارك الله ذكي وغادي يعرف علاش كنهضر. واخا، donc ندوزو للمسالة اخرى خصنا نشرحوها. خصكم تعرفوا الاخوان ان يوتيوب هو عبارة على des algorithmes اللي خدامين بهم. ولكن انت ملي كتجي مثلا انا كن provoquer واحد la vidéo كنتعاير مع واحد، انت حيت عاطفي، علاش غنرجعوا للعاطفه؟ حيت انت عاطفي، شنو كيوقع لك؟ كتبدا تكتب les commentaires. هذيك les commentaires اللي كتكتب هو طيط طيريطيط، اي حاجة كتبتيها، اي حاجة كتبتيها، soit négative soit positive، soit كتعاير، soit انك كدير ليا des compliments، soit سميتو، l'algorithme ديال يوتيوب ما كيفهمش بانه راه كتعايرني، non، كيفهم بانه راه هذاك la vidéo جاب تفاعل، الناس كيكتبوا ليه، الناس كيكتبوا في هذيك la page، الناس كيكتبوا في هذيك la vidéo، الناس كيكتبوا في هذيك سميتو. donc هذاك la vidéo خصني ن proposer على d'autres personnes باش يشوفوه. حيت اشنو هو الربح عند يوتيوب؟ الربح ديال اليوتيوب ملي كي proposer هذيك la vidéo اللي عليه التفاعلات، كيجيب هو شركات بزاف باش كيدوزوا الاشهارات عنده، كيجيبوا des particuliers كيدوزوا الاشهارات عنده، وهو كيربح، كياخذ اكثر من 70% ولا 80%، حتى كيعطيك غير الفوتات 20%. وهذاك ال CPR في المغرب راه ضعيف، راه 0.95 ولا 1 دولار على 1000 vues. donc نتايا كدير واحد المجهود باش هو يربح، وانت راك ما رابح والو اصلا. هذوك الناس اللي كيديروا la chaîne راه علاش كتشوفهم كيديروا فيديوهات بزاف؟ كيديروا باش يلاه كيجيب واحد شويه، ولكن ملي كيكونوا عنده les abonnés بزاف تما كيربح في les collaborations مع شركات ومع la pub. donc هادشي كله داخل فيه l'AdSense وداخل فيه الفلوس وداخل فيه بزاف ديال الحوايج. donc انا عطيتكم مثال، انا ملي كتمشي دير like وملي كتمشي دير même dislike ولا كتكتب un commentaire ولا كدير abonner ولا كت partager، donc داك اللحظة نتايا شنو كدير؟ انت راه كتعاون هذاك l'algorithme باش كيطلع هذيك la vidéo وكي proposer على d'autres personnes. وملي كي proposer على d'autres personnes كيجيبوا des pubs، وملي كيجيبوا les pubs شكون اللي كيربح؟ مول la vidéo. وانت راه ما رابح والو، لانه كاين l'AdSense كيدوز ليه عبر واحد الحساب ديالو. donc الناس المغاربة والمغربيات خصنا نفهموا هذه المسائل هذه. الا كنت انا شي واحد غادي يجي يعطيني انا الميكرو باش نهضر، نهضر، donc غتستغلني كماده. ولكن ملي غيدوز هذيك la vidéo، الاشارة اللي داز خصني معاك تعطيني منه la moitié بحال هكا. وهذه طريقه سهلة باش تفاداو هذوك الهضرة بزاف ولا غاط وداكشي. ولكن كاينه طريقه اخرى، انه مثلا واحد la chaîne ما عجباتكش، ما تبقاش دير les commentaires، ما تبقاش دير les likes و dislikes. حاجة وحده اللي خصكم تعرفوها، راه كاينه واحد la partie كاينه في la vidéo لتحت، ملي كدير paramètres كتدخل كدير signaler. donc ملي كت signaler هذيك la vidéo وك désabonner بعداك من الاول، كت désabonner وكدير signaler، هما كيعطيوك les propositions، كيقول لك علاش غت signaler هاد la vidéo، اشنو هو اللي واش محتوى كيمس بالاطفال، محتوى هادي. انت كتختار بالعربية ولا ال français تختار، وكل ما كان signal بزاف على داك la chaîne donc كتبلوكا. ما تبقاش تكتبوا les commentaires الاخوان والاخوات، ما تبقاوش تكتبوا، ما ديروش like و dislike. انا كنفهمكم الطريقة كيفاش كيخدم l'algorithme ديال اليوتيوب، واي algorithme، اي algorithme، اي chaîne واي plateforme كتخدم بهاد les systèmes بحال هكا، même تيك توك، même هادي. كاين واحد الحاجة سميتها le signal. donc انت signaler ها و désabonner منها وما دير لا commentaire، ما ت partager، ما حتى شي حاجه. علاش؟ لانك انت كتساهم. وخصكم تعرفوا الاخوان، هذا المشكل اللي واقع دابا في الاعلام المغربي، وانا كنهضر على الالكتروني، راه exprès كي provoquer هاد les problèmes. دابا مثلا كنشوف انا شي واحد مشهور كن provoquer معاه، كندير شي ملاحظه، الناس حيت عاطفيين وحنا كنرجعوا دائما القاعدة ديال العاطفه، اشنو كيديروا؟ كيحاولوا مثلا انا عزيز عليا سعيد الناصري، كنمشي كنبقى نعطي الفلان تك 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 تك، وراه انت كتساهم بواحد الطريقة غير مباشرة في انتشار هذاك la vidéo، لانك انت كت commenter، و puisque انت كت commenter حيت هما اللي كي provoquer هادشي، كت commenter كيت proposa هذاك la vidéo ل d'autres personnes، وبالتالي هما كيربحوا بزاف ديال الاموال على ظهرك انت على داك ال commentaire، même si واخا انت ما باينش. كاينه واحد القضية اخرى اللي خصكم تنتبهوا لها، هذوك الاشارات اللي كيدوزوا في les chaînes في la vidéo. الا لاحظتوا بانه هذاك la vidéo كيدوز كيعطيك واحد l'icône، كيدوز غير واحد 2 ولا 3 secondes، كيعطيك واحد l'icône تحت كيقول لك ignorer. Donc انت ملي كت ignorer sur le champ، راه كيعرفوا بانه هذيك ال clic اللي درتي نتايا بانك انت راك كتفرج في la vidéo وعاجبك la vidéo. ما خلي ديما خليو la pub تكمل حتى الاخر، حيت الا كملت حتى الاخر كيعرفوا بانه راه ما كايناش، ما intéressé ش الناس la vidéo، حيت ملي كت cliquer sur le champ كيعرفوك بانهم intéressés لهذيك la chaîne، وكتبقى ت proposa عليك هذيك la vidéo شحال من مره، شحال من مره، شحال من مره. Donc الاخوان، الله يجازيكم بخير، باش نلخصوا هاد la vidéo، وانا حيت كيضرني هادشي صراحه، شفت صامد كيفاش هضر وشفت سعيد النصيري، وحنا هادشي عارفين، والمغاربة اذكياء، راه كنقول لكم اذكياء. ولا نقطة الضعف ديال المغاربة والعرب كلهم من المحيط الى الخليج هي العاطفه. اللحظة اللي كتخدموا العاطفة فيها كيمشي كلشي. والناس اللي واصلين في هاد البلاد ولا اي بلاد اخرى كيستغلوا العاطفة ديال المغاربه، وكاينين شي وحدين كيستغلوا حتى الامية والسذاجه، لانه الشعب المغربي ماشي كله قاري، وكيمشيو مساكن وكيستغلوا العاطفه. لاحظوا كيفاش كيجي حتى الاخر ويقول لك اشنو هي الرسالة اللي غتوصل للمسؤولين؟ هو الرسالة اللي غتوصل، نشوف انت بعداك انت اشنو غتوصل، شو حالتك انت كي دايرة، انت وصل انت بعداك موسخ ولابس سبرديله مقطعه وريحتك خانزه، وكتجي كدير ما مدوش النهار كله كتجي دير معايا استجواب، انت ما عندكش باش تدوش. وصل انت الرساله، علاش تسنى مني انا نوصلها؟ انت وصلها، ياك انت عندك منبر اعلامي، انت وصل الرساله، علاش بغيتي انا نوصلها؟ وصل انت الرساله. De toutes les façons، باش نلخصوها الاخوان، لانه الا زدنا في هذا الشيء غادي نخرجوا على السطر. وانا بغيت خصكم تعرفوا اخواني المغاربة واخواتي المغاربه، اخواتي المغاربه، شوف المغربيات، كاين ما تجي تستغل الصورة ديالي حتى تديني معايا un contrat، لانكم انت كيدوزوا عندك الاشارات. Donc puisque انت كيدوزوا عندك الاشارات كتربح منهم، خاصني ناخذ انايا واحد la part من داك الربح ديالك. وعطيتكم مثال بالبقالي وبرحيمي وحتى بوليد الكراكي. وكاين واحد الخطا كنديرو حنايا، فعاود ما كنمشي ن commenter، ما ت commenter ش اصاحبي، ما ديرش pouce، ما دير والو، دير signal. ما عجبتكش la chaîne دير signal. تعلموا اصاحبي هاد القضية هادي، ديروا signal وغيعطيك les propositions، غتختار la proposition اللي بغيتي انت و d'autres ولا شي حاجه، وقول لي بانه هاد la chaîne هادي كتنشر شي حاجة خايبة ما حاملينهاش. وكونوا على يقين الاخوان، الا تجمعنا ما الا قال لك الله سبحانه وتعالى، النبي صلى الله عليه وسلم، ما تجمع قومي على ضلاله. الا تجمعنا في هذا الاتجاه هذا راه غادي نحاربوا التفاهة وغادي نحاربوا اي واحد كيخلق الفتنة في المجتمع ديالنا. وهادشي اللي ولينا كنشوفوه في les réseaux sociaux راه بزاف فات على الحد ديالو. ولينا حنا في المغرب، كبرنا في المغرب وكنحسوا براسنا مأزمين ومكتئبين من خلال هاد الفيديوهات اللي كنشوفو كل نهار، والكسيد هنا وهادي هنا، لا مجال للذكر. وكنتمنى انه الرسالة توصل للمغاربة ونتابعوا هاد المسائل هادو، نتابعوا الاخوان. وحنا راه شعب طيب، ولكن حنا كتغلب عندنا العاطفه. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، فيديو اخر ان شاء الله.